السلام عليكم اخوتي زوينين، كي دايرين؟ ان شاء الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير. اليوم درت الفطيره او الحرشه ديال القمح بالنخاله ديالو. راني قطعت شوية ديال الحرشه، خبعت الحق لوليداتي ما كتعجبهمش بالزبده، وحنايا كنديروا الزبدة محدها سخونة كتجي رائعة ديال القمح بالنخاله ديالو. راه شاركتها معكم خلاص، فوق ما كنديرها كنشارك معكم story. اليوم درتها كبيرة كبيرة بزاف، راني عند الوالدة ديالي غادي نفطروا، حنا كنوجدوا في الفطور. منين كتطفيو هاد العجب؟ ها انا طفيت. قهوة بالحليب. هنايا تنوجدوا الاتاي، حرشه بالزبده، الزبدة البلدية. واصلا هي فاش كنعجنها، فاش كنجمعها بالزبده.